Going to learn the next lesson. We'll start from here. Ayah number 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal abrara Innal abrara yashrabuna yashrahuna yashrabuna yashrabuna min ka'sin min ka'sin not seen, it's ka'sin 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 yes ka'sin kana mizajuha misajuha kafura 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 yes aynan yashrabu aini yashrabu yashrabu biha biha ibadullahi ibadullahi yufajjirunaha yuwajjirunaha yufajjirunaha yufajjirunaha tafjira tafjira okay yufuna yufuna bin nazri النذر ويخافون ويخافون يوما يوما كان شره كان شره مستطيرا مستطيرا ويطعمون الطعام يطعمون الطعام على حبه على حبه مسكينا مسكينا ويتيما ويتيما وأسيرا ويتي ويتي وأسيرا ويسيرا وأسيرا همزة وأسيرا وأسيرا Good. Okay. إن الأبرار إن الأبرار يشربون يشربون من كأس من كأس كان مزاجها كان مزاجها كافورا كافورا عينا يشرب بها عينا يشرب بها عباد الله عباد الله يفجرونها يفجرونها تفجيرا تفجيرا يوفون بالنذر يوفون بالنذر بالنذر النذر ويخافون
ويخافون يوما كان يوما كان شره شره مستطيرا مستطيرا ويطعمون الطعام و- ويطعمون الطعام ويطعم الطعام يطعمون الطعام يطعم الطعام ويطعمون ويطعم ويطعمون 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 الطعام ويطعم الطعام يطعمون الطعام. يطعم الطعام No, Sister Aisha, Sister Faya, ويطعمون الطعام. يطعم الطعام Don't join the meme with to. It's mu, then noon. See on the screen. Then join the noon with to. ويطعمون الطعام. ويطعم ويطعم الطعام ويطعمون ويطعمون ويطعمون. ويطعمون Yes. ويطعمون الطعام. ويطعمون الطعام ويطعموا. ويطعمون الطعام Yes. على حبه على حبه مسكينا مسكينا ويتيما ويتيما يتيما يتيما وأسيرا. وأسيرا. Good. Okay, so it is enough for today. This is your lesson for next class tomorrow. So we will meet tomorrow with the next lesson. Goodbye, Allah Hafiz. Allah Hafiz.